والسلام عسيلاتي. النهار الخامس في رمضان، كي غاديين مع الصيام وكي غاديين مع القيام وكي غاديين يا البنات مع الكوزينه؟ واش تسالوا لكم الشهيوات ولا مازال؟ ça va بخير، اموركم هانيه. المهم لقيتوني عاد دابا شي شوية كيكة باش خرجت من المدرسه، هذه تقريبا 3، واحد الطنطينه، واحد الطناطين مطنطنه، الله يرحمنا وصافي. vraiment واحد الشمس ما كرهناش شي شوية كيكة ديال الشمس. خرجت من المدرسة والبارح ريوغي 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 كثر، الله يسمح لينا من المحمات والله يسمح لينا من الميمات. البارح ريوغي سالوا عليا شنو تشهيت ما تشهيت، تشهيت ديك la soupe chinoise اللي كيكون فيها الكروفيت، الكالامار، ديك ال vermicelle. راه ما يمكنش. قلت لمريم دابا حضريها ليا، قالت لي جيبي الكروفيت ونصايبها لك. صافي مشيت للبلاصه فين كيبيعوا الحوت. اش دوك الاثمنه، اش دوك الاثمنه؟ الدري قال لي الكروفيت 120 درهم وما كاينش، الكالامار 100 درهم، السردين 30 درهم وما كاينش. المهم مع ذلك ما جيتش بيدي طويلة، ومع الاسف ما لقيتش الكروفيت حتى الغدا عاد نرجع ليه حيت تشهيت ديك la soupe، الا ما كليتهاش غنهبل. المهم البنات جبت بعدا المشيشاتي ما ياكلوا حتى ما ندوقهم من الحوت. vraiment يا البنات اثمنه خيالية ديال السمك. المهم هادشي يبقى يقطر ليا هنايا. ها انتم البنات واش كيبان لكم؟ هذاك الشطون الصغير 30 درهم للكيلو، وكاين داك الشطون الابيض، هذاك الحوت الصغير ولكن هو في الابيض 60 درهم للكيلو. ها هو يا البنات، شوفوا واش كيبان لكم ولا لا. شوفوا هذا الشطون الابيض، وجبت واحد 4 الحوتات كبار نديرهم في الفران اولا شي حاجة. بلاتي البنات نوريكم، بغا نوريكم على التفاصيل ديال المفاصل واخا نتزعلك. شوفوا ها بلاتي هادشي كيقطر ولا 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 عمره بالماء. المهم ها هو جبت يا البنات من هاد الحوت كيلو، كثار من كيلو، جاوني فيه شي 5. ويلي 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 الحوايج المدرسة غيعمروا ليا بالريحه. المهم ماشي مشكل. وجبت عسيلتي البطبوط. انا اختي ما فيا ما البطبوط اولا نعذب ميمتي اولا اختي. جبت 10 ديال البطبوطات واجدين باش نعمروهم، وجبت 3 القرصات باش نتسحر، وجبت يا البنات 2 مسمنات ديال الشحمه وصافي. هادشي اللي تقضيت يا البنات. شوفوا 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 ليزا باغا تدخل عندي يا عمري يا قلبي، كتبغي تدخل تجلس اللور، والاخرين كيتسناوني باش نعطيهم ياكلوا. قلت لكم يا البنات صافي هادشي اللي تقضيت للنهار الخامس. كنحاول نبارطاجي معكم التفاصيل ديال المفاصل، كنحاول نبارطاجي معكم نهاري كيفاش كيدوز. غنشوف دابا مريم واش غدير كراطان الفطور اولا دير الحوت هي وخاطرها. ولي الله تشهيت ديك la soupe. ما بغيتش نجيب يا البنات من مرجان داك الكروفيت والكالامار مجمدين، لا بغيت داك الشي frais باش القشور ديال الكروفيت هو باش نصايبوا ديك المرقه باش نمرقوا la soupe. وهادشي اللي كاين عسيلاتي. نهاركم مبروك وصيامكم مقبول ان شاء الله.